السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. حياكم الله أحبائي الأعزاء، وكالعادة وقبل ما أبدأ لابد من الصلاة على النبي. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. أحبائي الأعزاء، فيديو اليوم من الكافور. كاينه واحد الهميزات ديال الكيسان من بثمن يعني جد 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 مناسب للجميع، 10 دراهم، 11 درهم. مشترياتنا من هذا المحل الكبير بعض انواع الكيسان اتاي، كيسان العصير، كيسان الماء. حبيت نشارك معكم ونقول لكم راه كاين هاد الهميزات في الكالفور. رمضان كريم ويدخل عليكم الصحة والسلامة واللي تمنيتو. نتمنى نكون قد فدتكم بشي معلومة جديدة ومفيدة ورخيصه في نفس الوقت، اللي ممكن اي ربة بيت تجدد الكيسان ديال دارها في هذه المناسبة ديال شهر رمضان، شهر الغفران. الله يدخلوا علينا وعليكم الصحة والسلامه، وما تنسونيش من البصمة وتعليق.